بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. سلام البنات، مرحبا بكم معايا في هاد لا فيديو جديدة اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. كما راكم تشوفوا، كما كنت حطيت لكم البارح، قلت لكم باللي انتظروني غدوه نحط لكم السلطه دي فخوي وكيفاش باش تجيكم بنينه وبهذا اللون الاحمر. يعني صدقوني غير وصفه بزاف بنينه وثاني ما فيهاش بزاف، يعني باش تخدموها تكون عندكم الفاكهه، هذا ما كان هي الاساس. باسكو قلنا انها سلطه دي فخوي. اول حاجه انا كنت حضرها هي صح هي سلطه دي فخوي بطريقه مختلفه، بالك تجيكم طريقه غريبه جون سي با كيفاه. انا اول حاجه كنت درتها، كنت درت كاس، عفوا كنت درت نص كاس نتاع السكر كريستاليزي مع كاس كامل نتاع الماء. هنايا واش راكم تشوفوا راني راح نخدم شاربات، وانا هنايا شاربات نخليها تغلي حوالي 10 دقائق حتى 13 دقيقه. معني ما نحوش عليها تكون ثقيله وما نحوش عليها تكون تاني كما. خليها تغلي شويه ومن بعد هيتيك نطفي عليها برك. طيب ديروها ما تقويولهاش النار، خليوها على نار متوسطه، هذا ما كان. هنايا بعد ما طابت لي هذيك الشربات حوالي 15 دقيقه، خليتها حتى بردت مليح. لازم حتى تبرد مليح باش تخدموا بها، ما تخدموش بها وهي سخونه، باسكو الفاكهه تاعكم راح طيب لكم. بعد ما خدمت هذيك الشربات وخليتها بردت تري تري بيان. واش درت؟ جيت هنايا وجدت الفاكهه. هنا شوفوا الفاكهه اللي عندكم نتوما. انا واش كان عندي، واش درت؟ كانت عندي لانانا، كانت عندي لافخاز، النيكتارين، كانت عندي هذيك حبه نعجينه وحبه بنان. هذا واش كان عندي، يعني بكميه قليله ولا صدقوني غير تجيكم بزاف بنينه. انا هنايا حكمت لافخاص، هذيك الفازله ما ديروهاش. انا ولا اللي تكون طايبه بزاف تانيك ما ديروهاش. شوفوا انا قسمتها هكذا شويه خشينه، يعني ما ديروهاش رقيقه. قسموا الحبه زعما ما نقولوا، الا كانت الحبه كبيره قسموها على 6، ولا كانت الحبه صغيره كيما نتايا قسموها غير على 4. هذه كبيره، شوفوا كيفاش قسمتها. ليسونسيال خلوا الحبه لافخاص تاعكم ولا الفاكهه نتاعكم تجي باينه باش ماشي تجي بخاسك مرحيه. بعد هنا بعد ما درت انا كميه قليله نتاع لي فخاز تاع ليها كميه نتاع النيكتارين. قلت لكم كي تكون هكذا طايبه ما ديروهاش. انا كانت هذه طايبه بزاف الوغ دونك كنت ما درتهاش كامل. ديروا كميه نتاع النيكتارين، ولا قلت لكم اي فاكهه عندكم نتوما، عندكم الشماش، عندكم التفاح، عندكم لانجاس، واش يكون عندكم. يعني الصيف الله يبارك عندنا فيه بزاف الفاكهه، يعني كاين بزاف فواكه صيفيه. لو كان تجربوها بهذه الطريقه غير صدقوني راكي رايحه تولي عندكم هذه الوصفه معتمده. انا صدقوني شوفوا سورتو كي يكونوا جايين كن هكذا ضياف ولا، دونك الصيف مع الجو كامل ما كيش تحطوا الجو وحده باش ديروا هذوك لي صالي بقيتو سخانه الناس تقي ما تقدرش تاكل. واش ديروا هكذا صاله دي فخوي غير صدقوني غير تحمروا بها وجهكم قدام ضيوفكم. هنا كيما راكم تشوفوا راني نهضر معكم وراكم تشوفوا بلي راني نقطع في الفاكهه. هنا انا استعملت غير نص حبيبه بنان، هذا ما كان. وهنايا الاناناس كيف قطعتها برك انه سيو انكم هذاك الماء انا ما نخدمش به. كاين بزاف اللي يقول لك هذاك الماء ولا هذاك الجو تاع هذيك اللي يكون فيها الانانا يخدموا بها، مي انا ما نخدمش بها صراحه، ما نكذبش عليكم. كما راكم تشوفوا قطرتها باش بديت نقطع فيها. هنايا انا قطعت هذه الفاكهه اللي كانت عندي. من بعد واش درت؟ هذاك السيرو كان برد مليح، لازم يكون بارد مليح. واش ديروا له؟ انا هنايا هذا السيرو شوفوا كيفاش راهو، شوف كيفاش راهو القوام تاعو، يعني ما راهوش ما. جيت زدت له هنايا شويه نتاع المزهر، حوالي 2 مغارف كبار نتاع المزهر. والسر باش تجيكم لا سالاد دي فخوي تاعكم حمراء، ديروا السيرو تاع الكو تاع الرمان ولا تاع لافخاز الكو اللي تحبوه نتوما. ليسونسيال السيرو تاعكم يكون هكذا في لاكولار الغوج هذه، ولا في لاكولار هذه الحمراء، هو اللي راح يعطيكم هذيك اللمعه هذيك اللون الاحمر. بعد هنا فرغوا هذاك الشربات مع هذاك المزهر والسيرو اللي كنا درناه تاع الكرونادين، خلطوا هكذا كامل. لازم تغطوا الفاكهه نتاعكم، ديروها تحبوا ديروها في باطه وتغلقوا عليها، ولا تحبوا ديروا كيما درت انا هكذا غير في سالادي وغطوا في بابي فيل. هنا واش ديروا؟ لازم ديروا الفاكهه تاعكم تتغطى مليح بهذاك السيرو، بعد غطيوه بابي فيلم ولا ديروه في باطه قلت لكم وغلقوها ودخلوها في الفريجيدار. لازم تبرد مليح. وصدقوني لو كانت تجربوها بهذه الطريقه، معليش ما عندكمش هذاك السيرو ديروها غير بالشربات والمزهر، صدقوني غير تجيب بزاف بزاف بنينه. يعني لو كان تجربوها اني عارفه بلي راهي رايحه تولي عندكم معتمده هذه الطريقه.
ولا هاد السلطه دي فخوي اللي بالطريقه اللي نديرها انا صدقوني هاد لاغوسيت يعني معتمدتها منذ سنوات وتجي بزاف بنينه، خير من هذيك اللي ديروها بالماء زهر وحده والسكر. انا هنا واش درت، غطيتها بابي فيلم وندخلها تبرد في الفريجيدار حتى تبرد لي مليح باش نجيب نقدمها. هنا شوفوا بعد ما بردت لي مليح، انا هنا كنت خدمتها مع الصباح ودرتها في الليل للسهره. كان ما عندي والو، ما طيبت لا تاي ما حتى حاجه، ميكوم كانت عندي الفاكهه الوغ دونك كنت درت لهم سلطه دي فخوي، ما كنتش قادره نخدم حتى حاجه. شوفوا هنا بعد ما بردت، شوفوا البنان كيفاش يعني ماهوش هذاك اللي راح يكحل لكم، يعني ما تخافوش الفاكهه تاعكم ماهيش رايحه تكحل بهذاك السيو، ما يخليش الفاكهه تاعكم كامل تكحل لكم كي يكون طايب. باغ كونطخ كديروا ما زهر وحده. انا هنا هذيك الحبيبه نتاع تشينا كنت قطعتها هكذا باش نزين بيها، بعد بديت نعمر في ليفيغين تاوعي ولا في الكؤوس ولا فاش تحبوا نتوما. هذيك الفاكهه تاعي بعد ما كانت بردت لي مليح، ولا هذه لا سالاد دي فخوي بعد ما كانت بردت لي مليح بديت نعمر هكذا في ليفيغين ولا في الكؤوس، يعني كيما تحبوا نتوما. يعني شوفوا صدقوني غير وصفه بزاف بزاف بنينه، لو كان تجربوها ما راكمش رايحين كامل تندموا عليها. كنت انا درت لها هكذا تزيين بسيط بحال شويه نتاع تشينا وهكذا وريقات نتاع النعناع، يعني صدقوني غطات لها. شوفوا المنظر تاعها شباب، وزيت البنه تاعها ما نحكي لكمش، يعني راكم رايحين نتوما لو كان تجربوها تكتشفوها، وخلوا لي برك في التعليقات كيفاش خرجت لكم. صدقوني قلت لكم ما عندكمش هذاك السيرو تاع الجرونادين باش ما تجيكمش حمراء، تقدروا ديروها نورمال غير بالشاربه طيبوها وديروا لها في الفاكهه، يعني صدقوني غير راح تجيكم بزاف بزاف بنينه. برك لازم السيرو تاعكم يكون بارد باش ديروه على هذيك الفاكهه، هذا ما كان. يعني هذه هي انا شكفه كنت زينتها بهذا الشكل ولا بهذه الطريقه، يعني تزيين بسيط كيما راكم شفتوا معايا، يعني طريقه سهله ما فيهاش بزاف مقادير وما تديش بزاف الوقت، برك لازم تكون عندكم الفاكهه. هذا ما كان، الفاكهه ما عندنا حتى حاجه نقدروا نعوضوها بها، واي فاكهه تكون عندكم تقدروا ديروها. هي لو كان عندكم غير لافخاز وحدها تقدروا ديروها، رانا في الموسم تاع لافخاز تقدروا ديروها غير بلافخاز وحدها. كانت هذه هي سلطه فخوي اللي كنت وعدتكم بها البارح، قلت لكم غدوه نحطها لكم، راني شاركتها معكم اليوم. واذا عجبتكم الطريقه تاعي ما تنساونيش بجيم او كومونتير وبيان سور البارطاج باش تكبر عائلتنا. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم وتهلاو في صحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. سلام.